سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو سريع في هذا الوقيته، اللي غيشوفوا في هذا الوقت مرحبا، اللي ما غيشوفوش حتى الغدا ان شاء الله. سليعه دخلات، بغيت نوريكم غير الموديلات اللي كاينين على السريع. هادو ديال الشال، شوفوا الشال ديالو شحال غزال. كاين هذا الشكل هذا، كاين هذا الموديل كتجي فيه الخدمة هكا. راه من بعد غادي نصور لكم كل موديل بوحدو، كنوريكم هكا غير باش تعرفوا راه سليعه دخلات وتشوفوا، يعني تاخذوا فكرة وتكونوا من السباقين. راه البنات بزاف كتسولوني على السلعة، ها هي راه دخلات. اللي بغات شي حاجة مرحبا، سكريني دخل عندي الخاص. هذا ال rose fuchsia، شوفوا لي هذا لويناتو شحال فنين، لوينات صيفية غزاله. الشال ديالو في البيض كيجي على هذا الشكل. كانت واحد العروسة صراحة نسيتهم. شوفوا لي هذا حتى هو، هذا راه غزال، خدمته راه فنه ومعمره. الشال ديالو في البيض. هادو اللي بالشال، انا غادي ننزل لكم فيديو من بعد اللي بلا شال. صافي.